أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم مرة أخرى في القناة. اليوم إن شاء الله غادي نحضروا كيك ديال اللوتوس بطريقة جد سهلة ومبسطة. غادي نشوفوا فيها المراحل كيفاش غادي نقادوا الجينواز والكريمة ديال اللوتوس. كتجي لذيذة بزاف ورائعة، فبقاو حتى لآخر الفيديو باش تشوفوا الطريقة ديال التحضير، وعلى بركة الله ندوزوا للمقادير. بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاجوهم في الجينواز، غادي نحتاجو 5 ديال البيضات بحراره المطبخ، 250 غرام ديال الدقيق الابيض، ربع كاس ديال سكر الخشن اولا سكر سنيده، كاس الا ربع ديال زيت نباتيه، 3 المعالق ديال سكر فاني، جوج معالق ديال خميره الحلوى ولا البيكنج باودر، ومعلقه صغيره ديال البيكربونات. بالنسبه للطريقه ديال التحضير، كناخذوا الخلاط الكهربائي كنحطوا فيه البيض، سكر سنيده وسكر فاني. من بعد كنحاولوا نطربوهم مزيان حتى كيضاعف لينا الحجم ديال البيض. من بعد كنضيفوا الزيت، كنستمروا في التطراب. ومن بعد كناخذوا اناء واحد اخر كنكبوا فيه هذا الخليط. من بعد كنضيفوا الدقيق تدريجيا هو الخميره الحلوى والبيكربونات ديال الصوديوم. كنستمروا في التحريك حتى كيولي القوام ديال العجين ديال لاجينواز بهذا الشكل. بعد كنجيبوا المول اللي غادي ندخلوه للفرن. هنايا ستيت هذا المول على شكل القلب، تقدروا تستيو اي مول متوفر عندكم. كنحطوا فيه العجين ديال لاجينواز، من بعد كندخلوها للفرن اللي كنكونوا مسخنينه من قبل على درجه 180. كنخليوها تقريبا كطيب ما بين 35 دقيقه حتى 40 دقيقه. ندوزو باش نحضروا الكريمه ديال اللوتوس. بالنسبه للكريمه ديال اللوتوس غادي نحتاجوا البسكويت ديال اللوتوس، غادي تلقاوه متوفر في الاسواق. غنحتاجوا ايضا الزبده ديال اللوتوس، غنحتاجوا 4 المعالق كبار ديال القشده الطريه. غنحتاجوا ايضا 5 المعالق كبار ديال الجبن كريمي، تقدروا تعوضوه ببيرلي اولا الجبن ديال كيري. غنحتاجوا ايضا هذا المستحضر ديال الكريم شونتي، كاس كبير ديال الحليب ما يعادل تقريبا 4 لتر، وربع كاس ديال السكر سنيده. كناخذوا العجانه ولا الطراب الكهربائي، حطيت فيه المستحضر ديال الكريم شونتي، من بعد الكاس ديال الحليب. كنحاولوا نخلطوه هو الاول باش ما يبقاوش لنا دوك التكتلات، وتسهل علينا باش نطلعوا الكريم شونتي.
بعد ما طلعت لينا الكريم شونتيي ولا الحجم ديالها متضاعف، كنضيفوا الجبن الكريمي، من بعد كنضيفوا القشطه الطريه، سكر سنيده، وكنستمروا في التطرب. من بعد كنضيفوا تقريبا 3 ديال المعالق كبار ديال الزبده د اللوتوس، تقدروا ديروا كتر او قل، كيتبقى اختياري. كنستمروا دائما في التطراب حتى كيتجانسوا لينا كاع المكونات. هذا هو الشكل ديال الكريمه من بعد ما وجدات. من بعد كندوزو للتحضير ديال لاجينواز. هذه هي لاجينواز، الشكل ديال لاجينواز من بعد ما خرجناها من الفرن. كنحاولوا نحلوها من الوسط، كنديروا فتحه صغيره بالموس، ومن بعد كنكملوا بالخيط بهذه الطريقه. كتجي بهذا الشكل. ومن الاحسن تخليو لاجينواز تبات ليله كامله باش يسهل عليكم تخدموا بها. من بعد هنايا غادي نحاول نبللها بالماء الغازي. الماء الغازي صراحه كيخلي الجينواز تجي نفتيه ورطبه. كنحاول نبللها بهذه الطريقه. ومن بعد كنجيبوا الكريمه وكنحطوها في الوسط بهذه الطريقه. كنحاولوا ناخذوا غير القياس. هاد الكريمه اللي درناها في الوسط فقط باش تعاوننا اننا نلصقوا دوك جوج ديال الطبقات، حيت من بعد غادي نغلفوا الكيك كله بالكريمه اللي وجدناها بهذا الشكل. كنحاولوا نسرحوا الكريمه من الفوق ومن الجوانب. بعد ما غلفنا مزيان الكيك ديالنا بالكريمه، ندوزو للتزيين. بالنسبه للتزيين كيبقى اختياري، فانا هنايا اختاريت بالنسبه للتزيين شويه ديال البسكويت ديال اللوتوس اللي من بعد غادي نفرتتو، الزبده ديال اللوتوس اللي دخلتها الميكرووند حتى دابت لينا، والباقي وداكشي اللي بقى ليا ديال الكريمه غادي نحاول نزين به من الفوق بهذا الشكل. من بعد هادي ندير خطيطات رقاق بالكريمه ديال اللوتوس بهذا الشكل. غنحاول ايضا ندير شويه ديال الكريمه من الجناب. ومن بعد غادي نزين بالبسكوي ديال اللوتوس بهذه الطريقه. فكان اعزائي المشاهدين هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديال اللوتوس. كيف ما شفتوا الشكل ديالها كيجي زوين بزاف. بالنسبه للتزيين كيبقى اختياري، تقدروا تزينوها باي حاجه بغيتوا. كتجي هاد الكيك كيجي صراحه لذيذ ورائع بزاف، ما فيهش بزاف ديال التعقيدات. كيف ما شفتوا طريقه جد سهله، تقدروا توجدوه للمناسبات بحال عيد ميلاد.
الشكل ديالو كيفاش كيجي من الداخل. فكنتمنى انكم تجربوا هذا الكيك ديال لوتوس، وما تنساوش الضغط على زر الاشتراك والجرس باش تدعموا القناه وتوصلوا بالجديد. وشكرا على المتابعه.